إلهنا وسيدنا ومولانا وخالقنا. فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل عند لك الحمد يا ربنا بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان. اللهم أذقنا برد عفوك وحلاوة مناجاتك، اللهم وأذقنا برد عفوك اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك اللهم ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة، بسطت رزقنا وأظهرت أمننا وكبت عدونا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك كثيرا. لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناءً عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا من يقبل التوبة، يا من يقبل التوبة، يا من يقبل التوبة، اقبل توباتنا، اقبل توباتنا، واغسل حوباتنا، وأجب دعواتنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم اغفر لنا خطايانا ومعاصينا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، علانيتها وسرها. اللهم إنك عفو تحب العفو، فاعف عنا، اعف عنا، اعف عنا، اعف عنا يا عفو يا كريم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا والدا إلا وفقته، ولا أيما إلا زوجته، ولا عقيما إلا ذرية صالحة وهبته، ولا مسافرا إلا رددته، ولا غائبا إلا حفظته، ولا جبارا إلا قصمته، ولا ساحرا إلا فضحته، ولا سحرا إلا أبطلته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح،
إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا، اللهم ارزقنا بر آبائنا وأمهاتنا وبر أبنائنا بنا. اللهم يا فارج الهموم والغموم اكشف غمومنا وفرج همومنا ونفس كرباتنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اجعل قبورهم نورا ورحمة ومغفرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز دينك وأظهر كلمتك وانشر التوحيد والسنة في جميع بلاد المسلمين. اللهم فقه المسلمين في دينهم، اللهم زدنا وإياهم ثباتا ويقينا وتمسكا بدينهم يا رب العالمين. اللهم فرج هم إخواننا في الشام وفي فلسطين وفي بورما وفي كل مكان. اللهم أنزل الأمن والعدل والإيمان على إخواننا في ليبيا وفي مصر وتونس واليمن وفي جميع بلاد المسلمين. واحفظ اللهم بلاد الحرمين، واجعلها آمنة بأمنها شامخة بإيمانها. اللهم وفق ولاة أمرها لكل ما يرضيك، اللهم أصلح لهم البطانة يا رب العالمين. اللهم هيئ لهم من أمرهم رشدا، ووفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبعفوك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على نبينا محمد. إلهنا وسيدنا ومولانا وخالقنا هذه. فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل عند لك الحمد يا ربنا بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان. اللهم أذقنا برد عفوك وحلاوة مناجاتك، اللهم وأذقنا برد عفوك وحلاوة